كوراي أنا أجيت. شو عم تعمل؟ عم العب. لا تحاول تترجاني لأني ما رح فرجيك شو بدي ألبس. شو بدنا نتجوز وعم تخبي الفستان؟ حاجة بقى. هالتياب مشان عيد ميلاد أمير. يعني لأمير مو كرمالي. كوراي شو صاير لك؟ أصلاً أنت شو يلي صاير لك؟ هندا شو مفكرة حالك عم تعملي؟ رجعنا لهالمدينة الملعونة ورجعنا لأمير، رح ترجعي للقديم؟ ليش هيك عم تحكي معي؟ وبلا ما أروح على الحفلة. لك هاندا حاجتك بقى. أنا بعرف لما بتقولي أمير، أنا بعرف لما بتقولي عيد ميلاد أمير، أنا حافظك بصم. هذا كله غيرة. من فترة قضينا ليلة حلوة، عم تتصرف معي هيك لأنك بوقتها سمعت حكي أنا وأمير. كنت سكرانة، كنت عم خبص. حاجة تتصرف معي هيك كوراي، بكفي شك وغيرة بقى. أنت ما رح تبطلي بنوب ما؟ أنت رح تضلي تعامليني وكأني واحد غبي، مو هيك هاندا خانم؟ على فكرة أنا ولا على بالي الشيء اللي سمعته بهديك الليلة الغبية. أنا شو سمعت بهديك الليلة؟ تفضلي قولي لي شيء ما بعرفه. يعني لو ما سمعت ما كنت بعرف شعورك تجاه أمير؟ هاندا أنا عشت كل هالشي، وهلأ ما بدي هاندا القديمة اللي حفظتها عن غيب. انت لسه بتحبيه لأمير؟ كوراي جاوبيني، بس جاوبيني. عم تهيني بسؤالك. دائما هيك بتجاوبي لما بيكون ما عندك جواب. ما فيك تلغي المشاعر بليلة واحدة أو بثلاث ليالي ولا حتى بكم شهر. ما بتقدر تتحكم بدقات قلبي وتخليهم يدقوا لغيرك. بس أنا لما بسمعك بكون كتير مبسوطة من هذا الشيء. لأنك بتحبني ولأني بحبك. صدقني أنا بحبك كتير. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.